ما تخافش، شي تا قصدتيني وما عرفتيش اشنو قصدتي. تكون عرفتي اشنو قصدتي ما تقصدنيش. واش فهمتيني اش بغيت نقصد؟ حتى انا سيدي غناخذ هاد الطوموبيل باش نتحرك فيها، باش ناكل طريفه خبز انا والوليدات. لا ما تخافش، انا ان شاء الله غناكلك حتى وليداتك. كيفاش السي صلاح؟ زعما غندبر لك في طوموبيل اللهم بارك وباقا جديده، يلا ضربه شهر. انا نحرك التليفونات دابا سي هواتي. انا نعيط لك. اش مازوط ياك؟ وبجوج دير فيها اللي بغيتي، تعجبك بلاتي. انا نعيط لك. مجيد فين؟ انا في القهوه، انا مع السيد هو كيتسنى الطوموبيل. جاي، يلا سير. هو جاي. اقطع من عندك، اقطع من عندك يا مجيد، يلا سير، يلا يلا. السلام عليكم. اش زعما تنكذبوا؟ اش الكيكه في هذاك البراد؟ ومجيد واش حنا جايين ندكو هنا؟ حتى فين هي الطوموبيل؟ السيد راه كيتسنى. انا دابا غنعيط للسيد صاحبي، الطوموبيل راه باقا ناضيه، يلا ضاربه شهرين. كيفاش قلت لك؟ الو عزوز، وراه وصلني ال reels، وصلني. حتى لي ما وصلتينيش مسخوط، حتى فينك؟ تا انا حداك، انا حداك. انت في القهوه لابس زرق ياك؟ انا لابس مريح حدا صلاح لابس الفانيدي. حدا مول القرون، حدا مول القرون. صافي قدام البراد، صافي صافي برك. السلام عليكم. وعليكم السلام. باقا شد كيك انا في هذا المشقوف. الله يهديكم، نتوما قلنا فين هي الطوموبيل؟ راه يلاه صوليت على مولاها، ولكن اللهم بارك الطوموبيل راه يلاه ضاربه. شحال ضاربه؟ يلاه ضاربه واحد مهرسه البارح. ايوا الحمد لله، الحمد لله، واحد ماشي شي حاجه. ياك السيد غيجي. هو جاي يا صاحبي. صافي يلا. والسلام عليكم. وعليكم السلام. وباقا شي الكيكه في ذاك البراد. انت فين هي الطوموبيل؟ السيد يلا قطعت معاه، هو جاي راه دور كلمه وتاخذ الحديد الزين. الطوموبيل يلا ضاربه 4 شهور. اش قلت لك؟ 4 شهور ما تنكذبوش. السلام عليكم. وعليكم السلام. باقا شي دكه هنا؟ تفقستونا مع هذا البراد. انت فين هي الطوموبيل؟ موجوده، يلا اتصلت بيه غيجي دابا. شوف الطوموبيل راه ناضيه، يلا ضاربه 5 شهور. تدي المليح ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. باقا شي دكيكه تما. ترى انا اللي ما غنزيدش معكم دقيقه وحده هنا. انت فين هي الطوموبيل؟ هي غتزيد معنا البراد. يلا. غنضحك معاك، غنضحك معاك. ودويت مع مول الطوموبيل هو جاي دابا. ايوا واش انت راه وقت ميسر هذا واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا هو السيد مول الطوموبيل. هذا هو مول الطوموبيل اللي قلت لكم. شتي مول الطوموبيل اللي قلت لكم هو هذا. الطوموبيل ها مولاها فينا هو. هو هذا مول الطوموبيل. وباينه فيه مول الطوموبيل. ها واشي هاكا. يلا يلا اخويا باش نتكاتبوا راه مشى الحال. يلا هيا سيدي على بركه الله، يلا نغيزوا الامور. والاخوان انت شكون هو فيكم اللي غيتكاتب معايا؟ شكون هو؟ انت غتكاتب مع السيد اللي غيشري الطوموبيل. وخلي السيد يمشي معايا بوحدو. أوه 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 ويلي عليه يمشي معاك السيد بوحدو، راه انا اللي جيب السيد. راه انا اللي عيط للسيد. وترى انا اللي معيط ليه، مالكم انتم عندكم تليفوناتو. الاخوان دابا من الاخر اشنو بغيتو؟ وحنا سيدي باغي القميله ديالنا. هاكا اخويا القميله ديالكم، وان شاء الله الا تيسرت في هاد البيع والشريه وداز كلشي بسلام غنزيدكم حتى الكوكو. معقول هذا؟ ما كاين بحال قنعنا، ولكن الدراري وانا اللي عيطت للسيد وانا ما نعيط.